السلام عليكم. حبيت نعمل الفيديو ذي نترحم فيه على روح اللاعب الوداد البيضاوي أسامة فلوح اللي كان عمل حادث تو عنده أسبوعين. ربي يرحمه وربي يصبر عائلته، وإن شاء الله تكون فريق الوداد يكون في المستوى ويتلهى بالعائلة متاع الفقيد. ربي يرحمه، joueur ممتاز. وانا كتونسي نترحم على روح اللاعب هذا أسامة فلوح، ونتمنى كون الوداد يقف وقفة باهية مع أسرة المرحوم، ولازمهم يعملوا réaction في ال finale مع سان داونز، معناتها باش يهديو الانتصار هذايا لروح فقيد الكرة المغربية أسامة فلوح. وإن شاء الله ربي يرحمه. ونعاود نقولها، صحيح نحن في ظرف توا فما برشا اموات معناتها نشوفوا فيهم في فلسطين وبرشا حاجات صايره، لكن لازمنا نكونوا متضامنين مع الشعب المغربي ومع الوداد البيضاوي في كونه فقد joueur كبير كما أسامة فلوح، ربي يرحمه. والواحد هذاك اش يقول، صحيح تأسفنا ياسر على الفقدان هذا joueur. واذا كنتوا تحبوا ما تتفرجوا بزيد فيديو، ما تنسوش باش تعملوا abonner في القناة. اذا عجبوا كل واحد، اذا عجبه الفيديو نجم يعمل abonner. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.